السلام عليكم خواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحة لاباس؟ مزيانين؟ الحمد لله والشكر لله. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد. اللهم بارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد. وحل وصفة إن شاء الله يا ربي غادي نوريها لخواتي باذن الله. انا كنستعملها وعندي مجربه 100%. والله العظيم هاد الايامات جاتني بحال حساسيه. يوم الربيع نشم الربيع ولا نخرج هيدا بغرض الشرجم ولا الطاقه ولا هادي كيضربني كنشم ديك الريح كنبدا نعطس والدموع الا كانت لي كتجيني ديك بحال العط هافاين داخل في الصدر ديالي في الحلق، تقول بحال شي حاجه كتقوقشني. الساعه كنبدا نعطس وكتبقى بحال عينينا تدمع. الا جاني من هاد الجهه كتبقى تدمع لي هاد العينينا، جاني ديك العط بحال هاد الجهه كتدمع لي هاد العينينا. ونبداو ما حاشاكم هبط لي على الخنافر على النيف ديالي، هبط لي الماء على النيف ديالي. يا ربي واش ماشي نعمل، يا ربي واش ماشي نعمل، يا ربي والو عييت والو. وقلت بلاتي انا ديك واحد الاخرى انا كنعرفها ونعملوها ورا نعملها عاود في يد الله غنعملها، حيت كنا نعملوها شحال هادي ودابا غير نعملها عاوتاني. شبرتها عملتها وجاب الله التيسير. والله العظيم وربي شاهد وربي فوق مني. عملتها قلت في يد الله غنعملوها في يد الله. بدات كتخف، بقات كتخف لي شويش بشويش والحمد لله. انا ما كانتش تعطيني دقيقه د المكانه الا نشم غير نسمه كولانيا د الريحه ولا نسمه د الطياب ولا شي حاجه نبدا نعطس تجيني ديك السعله. وهي السعله ماشي السعله كيبقى يعطني بحال هذيك كتعط وكنسعول. قلت ما عرفتش انا شنو هادشي ومشيت عدلت ديك الوصفه. والله العظيم الا جبرت عليها وربي شاهد عليا. عندي عملت هانتينا ها البصله ماشي شي حاجه كبيره. البصله غنحكوها ان شاء الله، انا غنحكها ان شاء الله يا ربي او نوريها لكم. ها بسم الله غنحكها في هذه الرقيقه. بسم الله هانت بسم الله وصلى على النبي رسول الله. البصله زعما ماشي شي حاجه كبيره ولا هذه البصله يعني بسم الله موجوده في اي كوزينه اي بيت. البصله موجوده، ديك البصله الحمراء الروميه ولا البلديه، المهم البصله. ونطلبوا الله خير، الله تعالى وبركه يعطينا ربي القوه من عنده. انا نصيب ديك الصفاي حنان هبطت لي ديك الصفاي نسيتو العقل ما جهدك ايوا ونعدلوها ان شاء الله يا ربي. والله العظيم الا كان دوما. حتى اليوم مشيت عرفوني العائله مشينا نوحى العرس في الجبل. والله الا كنت كنوض في الصباح كنزبقها هي الاوليه كنقول لي الصحه ديالي هي الاوليه. كيقولوا لي راه ديال شنو تعمل؟ نقول ما الا جاتكم السعله ها هي، الا جاتكم السعله ها شني تعملوا قالوا لي الله يرحم الوالدين بحال ضربك الريح وكتسعل. عمل دا الوصفه الحساسيه دابا ديال يوم الربيع، اعمل هاد الوصفه هو اللي تبدل الجو كتبدا ديك الحساسيه كتسعول وعينيك يدمعوا والخنافر ديالنا ولا النيف ديالنا كيهبط ديك الماء من الخنافر ديالنا.
وان شاء الله ما يكون غير الخير، ما يكون غير الخير يا ربي العالمين، ما يكون غير الخير. انا مش نوريها لكم ان شاء الله ودوموها. راه البصله مزيانه بزاف، مزيانه بزاف. ندات ديالنا غير حنا ما كنجيبو في الحاجه. بسم الله. هيا ها حنا حكيناها. بسم الله. صلى على النبي رسول الله. يا كريم يا ربي العالمين، الله لا يحشمنا لا باديه يديه ولا بين خلقه. تبارك الله ما شاء الله. ها هي انا حكيتها. ها هياك. هي هاد الحمراء مزيانه، لا البلديه ولا الروميه. عملوا الحمراء. كانت البلديه عملوا الحمراء، كانت الروميه عملوا الحمراء. راها مزيانه بزاف. بسم الله. بسم الله وتوكلنا عليك. يلا هكذا تهبطوها فيها. ها هيدا دابا هي ما كتسرحش الماء حتى كتكي عليها، ها كتطلق الماء. هيدا ان شاء الله يا ربي، وما يكون غير الخير، ما يكون غير الخير. طلبوا الله خير، الله اللي يحشمنا. راه الدواء عندنا الدواء. بالليل نكون نعسه ونوض. قلت له هذا الدواء ديالك. هيدا وكنعصروها هكذا كنتكو عليها. هانتي ها هيدا. بسم الله. صلى على النبي رسول الله. هيدا هانتي هاي كتقطرها. هانتي كتهبط. صلى على النبي رسول الله. يا مزيانه نروح بزاف، مزيانه نريح بزاف، مزيانه الحساسيه، مزيانه والله العظيم الا انا كنقول لك ما شاء الله وصافي. حنا دابا السخانه الجو كيتبدل. الا شدك الرواح انتينا كتكحكح، جاتك ديك الحساسيه انت كتكحكح. راها مزيانه الحساسيه ومزيانه الرواح، مزيانه كل شيء. انت ما يغلبونا غير الدانا، راها في الكوزينه موجوده. بسم الله. وصلى على النبي رسول الله. يا ربي لا تحشمنا، يا ربي ما يحشمناش باذن الله. ربي الحبيب، ربي كبير كبير، ربي العالمين. هاهي انا حكيتها. هاياك. هيا محكوكه. دابا غنعملها هنايا. بسم الله. غنعبرها. هانتي جوج د المعالق، جوج د المعالق كبارين د البصله. بسم الله. دابا غنعمل لها زيت الزيتون. ها هو زيت الزيتون مزيان نسو عليه بزاف. بسم الله. هانتي واحد. جوج. جوج د المعالق. هانتي هنا كنحركها. بسم الله. صلى على النبي رسول الله. كتحركها حتى باش كتدخل ديك الزيت كيدخل بديك البصله. انا نوضت في الصباح، نوض وزبقتها هي الاوليه، عاد فطرت. والله العظيم زبقتها هي الاوليه عاد فطرت. بسم الله. كنبقى ملي كنفطر كنبقى ديك نص ساعه ليها بلا فطور. انا كندور عدل شي حاجه عاد نفطر. هانتي هي تخلطت. بسم الله. دابا كتعمر. معلقه هيدا كبيره، معلقه كبيره عمره كتشربها. بسم الله. هانتي هي المعلقه عمره. بسم الله. انا شربتها في الصباح ودابا غنشربها بغرضكم. بسم الله. كتشرب وحده في الليل ما تكونش تنعس، ووحده في الصباح على الخوه. بسم الله. البصله ماشي شي حاجه. البصل راه مزيان. البصل والثوم مزيانين بزاف.
والله العظيم وربي شاهد الا مزيانين غزلان. انا كان بالليل كانت كتشبرني في الليل وكنشبر الماء، كاس د الماء ولا قرعه الماء ونشرب. قلت لا لا لا، انا عارفه واحد اللي كنا كنعملوا لا شحال هادي. مشيت لي عدلتها حوده وانت ما كنتي تعطيني ربع ساعه حتى تخرج عندك السوع، علاش شميت شي حاجه رجعت. دابا الحمد لله والشكر لله عليها ساعه. الحمد لله يا ربي. الدواء راه معانا في الدار، غير حنايا نعطو الراس للفارماسيان اولا الصيدليه، نعطو الراس شري ديك خرابي. قلت راه قالت لي وحده شافت سمعتني نسعول هيداك ونعطس، قالت لي كاين واحد خرابي. قلت لها انا كنعمل غير داكشي طبيعي. قالت لي وجربوا. مشيت جربته بحال اللي كتشرب الماء، اللي كتشرب الماء من الكريفو والو. كان الله والله باقي. والله العظيم الا جبرت على هادي وما تسالوني حلف وما عمل عليا حد الدراع ما حتى حاجه. انا كنوريها لكم من الله في سبيل الله، كتبقى صدقه جاريه لا مع الله ولا مع العبد. ورحموا للوالدين وادعوا معنا بالصحه والهنا والعافيه، وربي اتينا بالخير والارزاق لا حنا ولا نتوما. كان نشكر خواتي المغاربه داخل الوطن خارج الوطن من طنجه الى القويره، وشكرا لهم بزاف خواتي المغاربه. كنقدم لهم التحيه ديالي حاره. كنشكر خواتي حتى هما الجزائر، كنقدم لهم التحيه ديالي حاره. وشكرا وشكرا بزاف وشكرا ربي العالمين. وشكرا كنشكر الجزائر، تونس، ليبيا، مصر، السعوديه، الدول العرب فين ما كانوا. كنقدم التحيه ديالي والشكر لله. وشكرا يا ربي العالمين. وخواتي فين ما كانوا، من فرنسا، من بلجيكا، من اسبانيا، من امريكا، فين ما كانوا من الدول العرب كيتبعوني، وشكرا لهم بزاف. وكنقدم لهم التحيه ديالي وكندعي معاهم بالصحه والهنا وطويل العمر. ربي يجعل لهم البركه في العمر، ويجعل لهم ربي البركه في وليداتهم، وربي يهديهم على الطريق د الخير، يهدي لهم وليداتهم. واللي ما مجوجش الله يرزقه يتجوج ان شاء الله. اللي ما عندوش الخدمه الله يسهل له مصعب، ما عندوش الاطفال الله يرزقه، واذا عنده الله يهديهم له على الطريق د الخير. وشكرا اخواتي ومرحبا بكم، وشكرا على التعليقات ديالكم زيونين. شكرا بزاف التعليقات ديالكم، وشكرا على المسانده اللي كتساندوني. شكرا لكم بزاف، وقولي اللايك والجرس يوصلكم الجديد ديالي. وشكرا وشكرا ربي العالمين. والحمد لله وكنشكروا ربي ونحمدوه. شكرا لله. ايوا وسمحوا لي يا اخوتي، وانا الله يسامح. وشكرا وبسلامه اخواتي.